لو عاوز تعرف إيه هي عملية تحويل المسار، تابعني في الفيديو ده. ركز معايا عشان تعرف كل حاجة عن العملية بالتفصيل، وعشان تعرف هي بتتكلم عن إيه بالظبط. إيه هي عملية تحويل المسار؟ دي عملية بنقلل فيها حجم الجزء العلوي بتاع المعدة لحجم كيس صغير عن طريق التدبيس، وبنعزل حوالي 80% من حجم المعدة، فبنشبع بسرعة مع أقل كمية أكل. وبعدين بنوصل الجزء السفلي بتاع المعدة بالأمعاء الدقيقة، وبنعزل حوالي 40% من الأمعاء الدقيقة، فبيقل امتصاص السكريات والنشويات بنسبة كبيرة. وبكده يكون قدام الأكل طريقين أو مسارين: الطريق الأول أو المسار الطبيعي اللي هو المريء والمعدة والاثنى عشر والأمعاء، وده بيمشي فيه حوالي 30% من الأكل، بيتم فيه امتصاص العناصر الغذائية والفيتامينات والمعادن اللي الجسم محتاجها. الطريق الثاني أو المسار المحول، وده اللي هو من المعدة إلى الأمعاء مباشرة، وده بيمشي فيه حوالي 70% من الأكل، وبيقل فيه امتصاص العناصر الغذائية والفيتامينات والمعادن، وخصوصا النشويات والسكريات. ولو عاوز تعرف أكتر، تابع فيديو إيه هي خطوات عملية تحويل المسار. لو عاوز تعرف إيه هي أسماء عملية تحويل المسار واللي هي اتسمت بالأسماء ديت، تابعني في الفيديو اللي جاي. استنوني.